دسه قطة قطة مرتبه، يطلع بيه مال عيد والعيد جاي. هذا الخياس شلون يا ربي؟ هسه لو قط لي واحد حسبة 150 ما اكو من اجيبه. الله كريم يجي هذا. يعني معقولة ماكو احد هسه بهالمنطقه من هنا. جالكسي 8 جيجا بالحظ، 8 جيجا فايبر واتساب وشات وفيسبوك وانه شنو بعد يابا ذاك شو اسمه ما لنا غرض لك، بس باوع لك الشاحنة الاصلية يا رب هيك فوق الاصلية. شو يوديني ليبيا؟ شو يوديني لك؟ Let me take my time to say that you're more than the finest, babe. We got no time. هلا تعال تعال، الله جابك لي ولا تعال. خير من الصبح ان شاء الله، خير من الصبح. هلا والله، هلا والله. هلا بيك حبيبي. شلون حبيبي؟ على الخير. مبارك بيك. موبايل موبايل حبيبي. ادري موبايلي. هلا والله، شلون؟ شاحنة اصلية؟ لا هاي عادية، غير الاصلية، قلت جديد استنى مشتري. بعد هيك سنة توك مشتري؟ لا اشتريت جديد، قلت لك سنة ماخذه. ليش اخذته على الخير؟ 200. 200. ليش ابوك ما يشتري لك موبايل؟ انا اقول ليش اشتري موبايل؟ ليش؟ بس اشوفك اشتري 200. قلت لي حبيبي. 200. لا انت ليش ما اشتريت؟ يعني بيه فلوس العيد. هذا مو اقصاد، يعني حديث. انا اشتريت على مود العيد؟ على مود عيد إيه. على مود العيد، عيديتك يعني. يا خير حبيبي، يا خير. ان شاء الله صدق جديد. حبيبي هسه انا اريد اخذ هذا منك. استنى اشتريته، موجودة الشركة مفتحة. انا شايف الشركة حبيبي، انا داخله منك. لا حبيبي. يعني ما تنطي؟ لا حبيبي. تنطي له؟ لا حبيبي. والله شو يسوي؟ ليش تسوي شنو يعني؟ لو اخر حبيبي قلبي. انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا. من انت؟ من سيف. على نفسك. يعني احسب لك كافي القاك هنا. منك نتعلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. الحمد لله والشكر ربي. هاي القطة هذا نزل سوق الجمعة، يعني نروح 75,000. الموبايل ماخذ 200 هذا الولد، يعني نبيعه بالسوق 190. الحمد لله والشكر ربي. يوم العيد طلعت خرجيتي طلعت، شنو بعد؟ هسه نطلق الباسكل هنا بلكي شراي، بلكي هذا الجبان طفر شي رجع بعد، معقولة يرجع؟ كيف هذا؟ إيه طلعت فلوس العيد. شراي ماكو، شنو السالفة؟ اليوم منطقة صوصي، خليني اركب واطلع احسن لي واشرب لي. روح البيت يا كريم. الله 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 وياه، الله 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 وياه، الله. حبيبي حمودي، ها شو بيك؟ شو بيك؟ بقى موبايل جديد لابوي جاب. روح بابا روح، يعني شو التليفون؟ اخوي بقى موبايلي. صدق تحكي؟ لك والله بقى موبايلي جديد. حمودي بعدين ارفع. جالكسي. منو باقى؟ اخوك عمر طقطقة هيك بقول ماته؟ اسمع على الراجل. وينه هذا؟ وين اليوم؟ طلع علي مسدس، لك طلع. لك انا عمر طقطقة. مسدس. مسدس شنو يقف قبال اخوك؟ امشي وياه، امشي خويا، امشي وياه. لك علي دراجة؟ تعال اليوم هناك، تعال تعال. شلون ما خبزت يا اخويا؟ انا اخذت الباسكل هذا مالي، اشتريته. ليش اشتريته؟ اشتريته. واي ماخذ باسكل. وبعدين اشترينا حتى جاي هذا الولد. لك عمر طقطقة كل الشارع افر بيدي. اخوي انا علي دراجة وما اخاف. انت منو؟ عمر طقطقة. على نفسك، على نفسك. ضرب مو؟ على نفسك عمر طقطقة. ضرب مو؟ يلا. ساحب على اخويا مسدس مو؟ انت يعني ايش تريد؟ بس انا على المشي. انت ايش رايك اسوي؟ واجدت حيل وانا من اول ارميك. يعني تخوفني المسلسل. ارميك. اخوي اخوي. قوم لك، قوم. مقتدى، مقتدى، قوم لك. احنا نطلعها الاصلية. قوم، اركض، رجعنا اركض نفس ما الدور الدنيا يا مغرور، لا تكبر عليك الدور، باكر هم يجيك الدور، نسيت الدنيا غدارة. هو البايسكليت؟ يلا اركب. لك على دراجة، على بنزين. اركب اخوي، يلا، انا اخوك، روح. لا يا زمن، وش باقي أكثر ما خذاه؟ الله لا يوفقك، ما مسدس ابوي اخذته. رجع الموبايل. اخوي، بعد شتري؟ والله ما صوتك تحت البوسه. حبيبي اخوي، بس بعد يا معود. تقتلني، شو احنا عوديه اصليه. ما وجه لك شغلة، الفقر ما أنت شفته. عمر طقطقة وياك. انا قصتك. هاك هذا، هاك هذا هم هديه، شو عليه اخوي، هديه مني. مسدس. ايه، تدري مالنا؟ والله لو يومي العفو. السحبه من عندك، هو هذا جبت لك اياه هديه، بعد شتري؟ عينه بالعين والسن بالسن. هذا عيديه لي. بعد بيت. يلا اخوي، امشي، روح البيت، احنا نروح، يلا.